قانون الارنب يولي يطبق على جميع واحد ساكن في فرنسا ابتداء من 1 جونفي 2025. Donc Gabriel Attal هو الوزير الاول في فرنسا، وهو اقترح هذه la taxe اللي سماها taxe lapin، اللي تبدا تطبق في 2025. Donc هاد la taxe، جميع واحد ياخذ rendez-vous عند طبيب وما يروحش لل rendez-vous يخلص 5 euros taxe، وهذه ال5 اورو تروح le praticien، يعني تروح للطبيب هذاك اللي كنتم ريزيرفين معاه rendez-vous. واش معناها؟ معناها نتوما كي تعيطوا في التليفون عند طبيب تاخذوا rendez-vous معاه ولا في l'application، ومن بعد انتم ما تروحوش لسبب من الاسباب لهذاك ال rendez-vous، تخلصوا هاد ال5 اورو. وانتم باش تتفاداو تخلصوا هاد ال5 اورو لازم تانيوليو rendez-vous تاعكم قبل 24 ساعة من ال rendez-vous تاعكم. وعلاش القانون هذا؟ لانه كاين ناس بزاف ياخذوا les rendez-vous، وعلى بالكم كي يكون عند الطبيب على 10 تاع الصباح مثلا خديتو rendez-vous نتوما ما تجوش، راهو راح يديكالي كامل الناس اللي جايين من بعد، وهو طبيب يبقى يستنى فيكم في باطل. Donc قولوا لي واش رايكم، est-ce que هاد la taxe فيها فائدة ولا ما فيهاش فائده؟ صحة فطوركم.